البنات، لاباس؟ مزيانين؟ احوالكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. انا باغا نهضر في الفيديو، كيضحكوا عليا هو وبنته، كيضحكوا عليا بالعاني باش نتلف. باباك. كيتخرجوا عليا بالضحك. المهم البنات، جانا، خلينا نهضر. سقت نيشان، جينا، راه مازال عليهم مبوقين، يلا حلو، جينا معاهم. جينا هنايا في نوردبي سنتر. راه déjà جيت هنايا واحد النهار، كانت معايا ماما، جايبكم معايا، فما مشينا غتمشيو معايا. المهم ال vlog ديالي ديال هاد النهار وصافي. حلا شريت شي حاجة غنوريها لكم طبعا، لما شريت غادي نقولها لكم. المهم حنا غاديين دابا، غادي ندخلوا بعدا لواحد البلاصة ديال الالعاب. ديالنا بغات تشري شي لعبه، ندخلوا معها هي الاولى، ومن بعد نمشي نشوف انا فين ندخل. انا غنمشي طبيعة الحال نيويورك، راكم عارفين البنات. كيعجبني نجي لهاد البلاصه، ما نمنعش داك نيويوركر. كيعجبني الثاني هو داك الروستا، طبعا كتحمقني، واخا غنتمنضر ما نشري والو. بس كضحك عليا باص. هما البنات دابا انا غنمشيو مع جنة، وما نتوما معانا. واحد الماركة هذه دايرين فيها تخفيضات في الصراحة 50%، وعمري ما جربتها قبل، اول مرة كنكتشف كي قلت لكم هذا البوتيك هذا. المهم غادي نجربها. ما خديتش شي تويشيات هنايا، هكذا كناكل الشكلاط، ما تديوش عليا. ديت هنايا المهم شي عكيكرات هانتوما، وهذا القلم هذا، وهذا palette ديال ال highlight. وهانتوما كتشوفوا البوتيك راه كله عامر غير يعني جميع البرودويات العالميه. هاد جا غير ديال الشعر، كلها غير ديال الشعر. بنات بلاصة خاصة غير بالصباغه، والبنات اللي خدامين هنايا هانتوما كتشوفوا راه تقدري تديري، يعني تجربي، تقدري تجربي يعني واحد الخصلة او واحد الحاجة من شعرك، وكيعطوك هما professionnels في هادشي هذا. كتوريهم غير الزغبه ديال شعرك، تيقولوا لك اينا couleur وشنو تخلطي. انا لحقاش عاد دابا سولتها، كتقول لك مثلا خلطي هادي مع هادي كتعطيك هادي. بالنسبة لشعرك تتقراو عندهم واحد الواحد بحال واحد la machine كتقرا لون شعرك شنو يعني شنو، كتمشي تقرا في واحد الكتاب وكتعطيك. عرفتي زوين زوين هاد البوتيك هذا، ما تحتاجيش تمشي لعند يعني لعند اللي كيصبغ الشعر. المهم راه ماركة في الصراحة حمقاتني هاد، ماشي الماركة حمقني هاد الف، هادي حتى هي زوينة البنات، هاد la marque الف. المهم البنات انا عجبني هاد البوتيك هذا، عجبني بزاف بزاف. تصوروا كندوز من هنا عمري ما شفتو، واش انا ما كنتش كنتابع وحده في الجوج او كان يعني ما كنتش كنتابع او عاد حلو جديد. انا دابا دايزه وقلت الراجل وقف هنا. هاد ريفولوسيون باش كتعجبني البنات في متناول الجميع، كتكون رخيصة رخيصة، les palettes ديالها رخاصين وفي متناول الجميع وزويونين، زعما شي حاجة زويونه. هانتوما شوفوا هادي ديال ال highlighter شحال غزاله هادي. المهم البنات هادو بالنسبة ل دوك كريم ونات كريم، هادو زعما كريمات ديال الوجه. صافي هذا هو البوتيك اللي بغيت نشاركو معكم. كاين كي قلت لكم في نوردبي سنتر ديال السويد ديال غارنييه. هذا حتى هو. المهم الانواع اللي بغيتو دير لها 10 دراهم، الصراحة غزالين. وانا البنات اللي كنستعمل كانوا البنات سولوني على الماسكات اللي كنت قلت لكم عليهم، او كندير لايفات في groupe فيسبوك ديالي مع البنات ديالي، كيسولوني منين خديت الماسكات ديالي ديال لوريال. انا نشوف واش كاين هنايا، تسناو. ديك الخطرة جيت هنا لقيتهم في الصراحة طاره، والله الا جيت هنا لقيتهم، كانوا الماسكات د لوريال كانوا هنا، وقرا في الجهة الاخرى بلاتو. البنات ما عرفتش. المهم انا متاكدة ديك المرة فجيت كانوا هنا، ولا واقيلا في الروستا. المهم نمشي للروستا نوريهم لكم الماسكات اللي كنستعمل انا ديال لوريال. عرفتي واعرين واعرين غزالين. المهم انا ندخل دابا ال resto غنوريهم لكم. انا كيحسب لي لقيت كانوا حتى هنا، وقيلا كنت كنحلم. هانتوما كاينه هذا، ما عنديش انا هذا، هذا ديال âge، ديال يعني ديال anti-âge، يعني ديال wrinkles، ديال التجاعيد. الاخرين انا اللي كنستعمل فين هما؟ كنت شفتهم داك النهار فاش جيت. ما تقولوش لي حتى هنا كنت كنحلم. الناس راه كيطيروا هذوك الماسكات، كيطيروا كيطيروا. الناس اللي جات كتشروهم، يعني كيشروهم بزاف. المهم انا عندي في الوان اخرين، عندي في الخضر وعندي في الكحل وعندي في الاحمر. هادو انا اول مرة كنشوف انا من هادو، ما كنتش كنشوفهم قبل. دابا البنات حنايا نمشيو نتقداو شوية د الماكله، حقاش كتعرفوا انا فاش كندخلوا للسويد ضروري خصنا نتقداو الماكله. هنايا الاسعار رخيصة على النرويج. ومن بعد نمشيو للدار وعاد نوض ندير ديك الساعة جانا مشى هي بانكيك. غادي نوريه لكم ان شاء الله، نوريكم الطريقة كيفاش كنصايب واحد البانكيك غزال غزال كيجي هشيش، وهانتوما معايا. عرفتوا اش درت انا البنات؟ بدات حنا كنتغداو و حاطين جوج قراعي ديال، انا خبعتهم هنايا البيض. حقا الراجل، انا قلت لكم بحال هاد القراعي، شوفوا مخبعهم، انا خبعتهم هنايا بحال هاد القراعي. شرين جوج، شرينا وحده ديال الحامض وحده ديال ال fraise. راه ولينا هزينا وحده، شدات القرعه وحده. الناس غاديين صحاب المقنبوله تفرقعات ودارت لها ديك اللعبة ديالها مع زلج. عندهم هنا قاصح بحال الرخام. عرفتي ديك القرعة ديال الزجاج بشخ، عرفتي كلشي تخلع، عرفتي عرفتي مرقنا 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 تخلع على حسب حنا براسنا شي قنبوله ولا شي لعبه. ايوا نتوما كتشوفوا الدراري الصغار، الصراحة الدراري الصغار خص الواحد يحضي معاهم، ديما stress. هي حصر انا باباها، قلت باباها انت غادي تتكلف بها هذا النهار، انا ما غاديش نقدر نحضيها، لانه الواحد الام فاش كتخرج ما حيلتها تقاد راسها، ما حيلتها بزاف د الحوايج وتقابل الاطفال، راه كيجيها stress، ما كتكره ديك الخرجه كاع. الانسان تيكره داك الخروج، ما كيبقاش باغي يخرج، كيقول لك والله ما نجلس في الدار حسن لي. عرفتي انا كنهضر غير بوحدي، كنشوف كلشي كيشوف فيا. المهم البنات هانتوما راكم معنا. البنات دابا انا راني وصلت للدار. المهم هذه هي التقضيه اللي كنجيب من السويد. تقولوا لي علاش كجبتي الخبز بزاف؟ لانه البنات نقول لكم المهم معلومات بالنسبة للبنات اللي ساكنين في النرويج، انا كيعجبني نشري هذا الخبز. المهم كنشري الابيض ديالو والسمر ديالو البنات، لانه تسولوني علاش جايبه هادشي. انا جايبه هذا الخبز هذا لانه كنستعملوه بزاف، راجلي كيستعملو بزاف، كنفطروا به. هذا كنستعملوه غير الفطور. انا طبعا الغدا ولا العشاء ضروري كان الخبز ديال الدار، ولكن هذا الفطور وجانا كتديه معاها المدرسة وكنفطروا به، وتا الا ولات كتاكلو. البنات، لانه هادو كنشريو جوج 45 كرون. في السويد لا بغيتي غير قد هادي تقدري تشريها ب 50 كرون، قد هاد الكبيره. وكنشريو وحده ب 37 كرون كتكون صغيرة على هادي. المهم حنا هادو جوج كتدي جوج ب 45، كل جوج فيهم 45 كرون. فداكشي باش شريه بحال يعني شري هادشي. بالنسبة للجنه، ديما كنشريو لها هكذا واحد الكيلو ولا نص كيلو ديال الحلوه، لانه حتى هادشي هذا غالي في السويد. شيبس خلاص غالي في النرويج قصدي. شيبس خلاص البنات راكم كتعرفوا في النرويج كاين الرخيص وكاين الغالي، ولكن انا هذا كيعجبني، هذا ديال هذا الكريم، هذا surkrem والبصله وخلاص. والتقديات الاخرين هذا الحامض غادي نوريكم واحد الطريقة البنات، ان شاء الله غادي نوريكم واحد الطريقة كيفاش كنصير الحامض ناجحه. واخا تخشيو يديكم في الماء الحامض وتجبدوا الحامضه، الحامض ما كيخسرش، عمرو ما خسر لي. عرفتي كيجي ذهبي، واحد ال couleur ديالو ذهبي وغزالو فيه اللمعان. وغادي نوري لكم يعني الطريقة ان شاء الله، ندير لكم في شي فيديو. المهم البنات، اللي بغيت نوصل لكم لهاد الفكرة ديال الحامض هو ان الحامض اللي بغيت نعطيكم غير معلومه، واخا تخشيو يديكم في الحامض وتجبدوها راه الماء ما كيخسرش. البنات، الحاجات اللي كنقول لكم، المهم حنا كنجيبوها بزاف من السويد، حيت البنات في التعاليق المهم كتبوا لي بزاف، قالوا لي نهاد شاركي معنا التقديه ديالك اللي كتقدمي من السويد. كنت ديما كندير فيديوهات وما كنتش كنشارك معاكم، يعني ما كتجينيش اني نشارك معكم الماكله، فهمتوا؟ يعني كانت كتجيني، المهم فاش بزاف تاع في الفيديوهات ديال السويد البنات لا كنتو انتبهتوا، بزاف البنات قالوا لي في التعاليق المهم جيبي ورينا، شاركي معنا شنو كتقداي في السويد. انا هاد المرة ما تقديتش البنات كل بزاف، لان موالفه كنمشي اولا عند المحلات اللي كتبيع داكشي ديال الحلال، يعني اللحم والكفته والكبده وصدر الدجاج، المهم وال اش كتقولوا نتوما، الصوصات الجنة وداك التخرميز، المهم اللحوم وداكشي اللي كيتقدى عند العربي. المهم اللي راكم عارفين البنات، داكشي ضروري حنا كنتقداو من عند المحل العربي، بحال اللوبيا والعدس، كسكسو. المهم البنات، هذاك هاد النهار ما مشيناش لهذاك، هاد النهار ما كناش حنا عوالين اصلا نتقداو. حنا هاد النهار عوالين باش نمشيو نتساراو، ولكن بما انه وصلنا للسويد فما نضيعوش الفرصه، خصنا نتقداو. يعني ما مقدياش بحال موالفه كنتقدى، فغادي نوريكم فقط الاشياء اللي انا اللي قلتوا لي نشاركها معكم. بحال هنا بلاتي نحيد هادو هكا، نحيد هادو بحال هكا نحطهم هنا باش نشارك معكم الحاجات اللي كنجيبها بزاف من السويد. اولا البنات كنجيب الحليب، الحليب من السويد ضروري. دانو هذا كيجينا رخيص في السويد، هذا خاثر خاثر ثقيل ثقيل، وعرفتي داير بحال دانينو، هاد الماركة دي دايرة بحال دانينو، ثقيلة وداك المذاق بحال ديال دانينو. المهم البنات راكم كتعرفوه. كتدي جوج ب 35 كرون وقيله، جوج ب 35 كرون، ما شاء الله. شوفي شحال غتاكلي فيهم. المهم حنايا جوج ب 35، كل جوج كتدي ب 35. فمهم انا غادي نشارك معكم خلاص هادو نفس الماركات جوج. هنا شريت زريعه الكتان، بغيت نديرها ماسكات البنات، ماسك الشعر. راكم عارفين داك الماسك الشعر ديال زريعه الكتان، راه بحال دايرة الكيراتين وكيرطب الشعر، تيردو عرفتي غزال غزال. انا مازال ما جربتهاش ولكن سمعتها من عند الناس، وكيعجبني نديرو حتى في الخبز وفي بزاف د الحوايج. انا هادو خديت بزاف، غتقول لي كيلتي. انا راه قلت لراجلي بارك وراجلي كيزيد حيت كيفطر به، والاء هي ولا كيعجبها، كنديروا لها في الرضاعة كيعجبها. البنات انا نوريكم واحد الحاجه. المهم هما هادو، هادي حتى هي في النرويج كتباع غاليه، الصغيرة كدير شي 30 كرون ديك ولا ما بقيتش عاقلة، المهم غاليه. انا شريه هذه ديال جوج طبقات اللي هي كبيرة كدير 32 كرون. المهم شرينا جوج، لا لا يا ربي كدير 30 كرون ماشي 32. البنات هذا غادي نوريكم شنو كنصايب به. هذا واحد الجبن تركي او يوغورت تركي، كيعجبني ندير به ساتسيكي بالخيار محكوك والنعناع وزيت الزيتون والثومه، واحد la sauce ديال ساتسيكي. كتحكي الخيار في ديك الحكاكه الرقيقة وكديري هاد، كديري زيت الزيتون وكديري شوية د النعناع نكهة. والثومه كتديري الثومه خضراء كتعجنيها في ديك اللي كتخرجها معجونه، وكتديري هاد الياغورت وكتخلطيهم، وكتجيك بحال واحد la sauce واعرة واعره، كتاكليها مع الروز والدجاج ولا. المهم كتقدميها. هذا الطحين اللي البنات وصوني عليه وكيقولوا لي البنات نهاد الطحين اللي كديري في الخبز، الطحين اللي كديري في الخبز، اللي يعني فاش درت الخبز ديالي، الطحين اللي كديري في الخبز. هذا هو الطحين اللي كنديرو. كاين على مهم على بزاف ديال l'emballage ديالو او الغلاف ديال ال paquet ديالو، كاين منهم بزاف د الانواع. انتم تقراو durum wheat meal، durum، داك الطحين سميتو durum. هو البنات durum هو هذا، هو داك الزرع، هو الزرع ديالنا، الطحين الزرع، ماشي داك الكحل، ولكن اش كتسميوه؟ الفينو، هو الفينو. durum راه هو الفينو، هو داك الصفر، الطحين تيكون غادي الصفر. هاد الشميعه البنات راه خديتها من هذا، من روستا، خديتها من روستا. غزاله البنات، راه وسختها. مهم غزاله، حمقاتني la couleur ديالها. بغيت نحطها في داك البيت اللي قلت لكم، راه déjà قلتها لكم. بلاتي نوريكم، انا كنحلها غير بيد وكنوريكم. هانتوما، في واحد الريحة فن فن، حمقاتني الريحه، واحد الريحة غزاله، غير كتحل الغطا كطلع. المهم نحطها في داك البيت اللي غندخل فيه الذهبي وداك la couleur. صافي البنات، هذا الطحين، هادي شريتها 10 دراهم، فيها جوج ديال الطاسات، 10 دراهم داك الاوبي. هذا حتى هو الطحين اللي شريت، هذا ديال الطواليت حاشاكم، شريته من الاوبي. المهم داكشي ديال التنظيف راكم عارفين كيتباع في الاوبي رخيص. دواء السنان حتى هو لقيناه رخيص، لقيناه 10 دراهم حتى هو في الاوبي. هاد الطويل هادي ديال كولغيت. خلاص، هذا الشكلاط ديال المارابو، راجلي مبلي به. هذا من ديك الماركة اللي هي عالية وغليظه، كاين جوج، هذه من الحجم الكبير. هادو ديال اوريو، الثمن ديالهم البنات كندير لهم 20 كرونه. هذه راه ماشي صغيره، كاينه الصغيرة وكاينه المتوسطة وكاينه ديك الكبيرة كدير شي 35 كرون، هي هذه دايرة لها 20 كرون. صافي، وهذاك التخرمز اللي بقى هنا البنات، راه كنت دايرة الالاء خبيزه، لحقاش كتحمق، قلت لكم على هذا الخبز كتاكلو، وكنت دايرة لها المهم قريعه الماء ديالها وداك التخرميز. هنا خلاص داك الفرماج اللي كنت وريت لكم. انا بغيت نبقى نحط كل حاجة بلاصة باش يجيني التساف ساهل. هذا وهذا، هادو البنات كنديرهم في اللوبيا، كتعطيني واحد الطعم في اللوبيا غزال. انا كيعجبني في اللوبيا ندير هاد مطيشه. شوفوها، راه كتكون رخيصه. شحال كدير؟ 3 دراهم ونص، 3.5، 3 الكرونات. قلبوا عليها البنات، ديروها في اللوبيا، في les pâtes، كتعجبني على المطيشه الاخرى. المطيشه الاخرى اللي ندير منها غير معلقه وكنكمل بهادي. هاد passerade tomater، passerade، كيلقاش كاينه croissante tomater وكاينه passerade، خذوا ديك passerade. المهم هذه واعره، عرفتي كتجي واحد النكهة بحال دايرة مطيش باليد، بحال ديك ريحه المطيش هاد الحريره في المغرب، فاش كتكوني دايزه من الشوارع وكتشمي ديك ريحه المطيش هاد الحريره طالعه بحال هكذا. هذه عرفتي كيفاش كتجي في الحريره يا البنات؟ واخا خطيرة خطيره. شي الحريره ديري غير وحده من هذه، ما ديريش مطيشه الاخرى كاع. هذا اش درتي الاء مامي؟ هادو هما اللي هرست لنا الاء البنات، هي رجعت لهم مرة اخرى. هذه هي اللي بحال هذه اللي شدتها ضربتها لنا، عرفتي درت لها ديك اللعبة ديال الزبدة وجات جابتها حدا واحد السويدي، حسب لنا قنبوله قنبلات وخلاص. هذا ضحكوا علينا، راه مازال هنايا اليوغورتات ما تسالاوش. هذا خلاص، نحط الحليب مع الحليب. دانونات البنات مازال ما تسالاوش هادو كلهم البنات. المهم هما هادو، ها نتوما راه مازال هادو اطعمه، يعني شرنا من الانواع والاطعمه، دايرينهم 35 جوج كتاخدي. صافي، هنايا البيض، وخديت هنايا غادي نبقى ندير الجنة ولا كيعجبها الدجاج ولا كتاكل لي الصدر ديال الدجاج فبغيت نبقى نديرو لها هكذا بداك ströbröd، هذاك la chapelure، طحين ديال chapelure. وهنايا خلاص بقات، ها نتوما الحليب، وبقى هنايا البيض والخير. المهم انا شاركت معكم البنات وعطيتكم افاده يعني بالاسعار. له شنو كنجيب من السويد. خلاص البنات، هذيك كدير 15 كرون، normalement كدير 19 وداير لها تخفيض اختصار 15 كرون. هادشي اللي كاين البنات. ما تقدمناش هاد المرة بزاف لانه déjà داك السيمانة حنا مشينا للسويد. هذه غير التقضيه ديال السيمانه. ان شاء الله دابا نمشي عند المحل العربي للاسلام، نوريكم عشان شنو كناخذ من عنده، لما كنديرهم، لما كيصلاح. المهم انا قلت لكم البنات، هذه هي اللي درتها في la tarte ديال جنه، la tarte ديال جنة فاش ديال الاء عفوا، فاش وريت لكم la tarte ديال الاء، l'anniversaire الاء، الفيديو ديال حفل عيد الميلاد ديال الاء، عقلتوا عليه؟ فاش صايبت الكريمة راه درتها بهاد فيلادلفيا، وكديري مع السكر glacé، كتجي الطعم ديال la tarte هائل هائل جدا، يعني عرفتي ما تشبعوش منها. المهم البنات، نمشي نكمل هاد التقضيه هادي نحطها، راكم كتعرفوا كنكره انا هاد المرحلة هادي. المهم نمشي نكمل هادشي ديالي ونغسل المواعنات اللي غضحكوا عليا. شوفوا المواعنات كيفاش خليتهم. غادي نحطهم في الماكينه. اش كديري يا بنتي؟ المهم البنات، تهلاو فراسكم. غادي نقول لكم وشريت حتى هادو، ها نتوما كتشوفوا، هادو من نيويورك فاش دخلت نيويورك. المهم ما صورتش لكم، كانت الاء كتبكي. ها نتوما هادو كانوا بشي prix. المهم راه déjà كان عندهم واحد ال prix وداروا التخفيض على داك الثمن وردوه 129، من بعد 129 ردوه ب 49 كرون، يعني قولي 50 درهم. هانتوما شوفوا، عجبوني. معنا كندير دابا الحجاب، كندير الفولار، فدائما كنبغي نلبس شي بوليرو ولا شي veste ولا شي حاجه، كتعجبني شي حاجة تكون مغطيه من هنايا، كتعجبني شي حاجة تكون مغطيه. راكم مجربين البنات اللي دايرين سميتو. هانتوما عجبتني هذا ديال الشبيكه، هانتوما فيه double، واخا لبسهم غير في الدار. هاد الحمر هذا شريتو لبسو غير للدار. هاد البيض غادي نحتاجو بزاف، راكم كتعرفوا البيض كنحتاجوه. وفي واحد البياض ساطع غير ما كيبانش في الكاميرا، وهو بحالو في الحمر. هانتوما كتشوفوا le prix ديالو هو 49. هذا غادي نلبسو في الدار. شريت واحد الكولون، شريته من المغرب، زوين، راه كيتبعوا. مهم راه دايرين بحال الجين، هو كولون وفيه واحد الفيم في الحمار وداكشي مسيلي بالحمر. غندخل فيه هذا نبقى نلبسو هذا غير للدار. المهم 49 كرون الواحد. البنات، اللي بغيت نوريكم، شريت هذا داك البوتيك اللي دخلت له. نجلس بعدا، انا راني جلست في الارض، جيت عيان ما قادراش. عاد ديك التقضيه نهبط لتحت، انا غادي نهبط نستفى وغادي نقدر نشارك معكم داكشي اللي لحقاش البنات كيطلبوني فاش كنحط داكشي سفراتي للسويد وداكشي. البنات بزاف كتبوا لي في التعليق عافاكي، وصيفطوا لي في الخاص، صيفطوا لي في الميسنجر في الخاص، عافاكي وقلنا شنو كتقدمي من السويد وشنو الاشياء المهمة وشاركيها معنا، تبقاي تشاركي معنا. انا هاد المرة ما تقديتش بزاف، mais مهم غنشارك معكم داكشي ونعطيكم نقول لكم شنو كندير به وشحال الاسعار. هو هذا راه كاين في نوردي سنتر في la deuxième étage، باش ما كتطلعي في ال deuxième étage كاين، يعني هو الاول كاين على يدك اليسار. هانتوما هاد ال palette اللي قلت لكم شريتها، حمقاتني هاد ال palette هادي، فيها ال highlighter، يعني ثلاثة ديال ال highlighter. عجبوني هادشي، جربتهم في يدي مع ديال واحد فين ديري test. المهم جربتو في يدي، جربت هذا، عرفت خطير البنات. مع انا ما كنبغيش ندير داك ال highlight اللي تيكون عطي الابيض ولا عطي ال rose، كيجيني باين معيق. انا وليت كندير foundation سمر، ما بقيتش كنبغي ندير foundation مفتوح، وليت ديما كندير foundation سمر. فهذا جاني خطير هذا ال highlight، الثمن مناسب، عجبني هذا. انا عمري ما جربت هاد ال marque ديال Essence، mais غادي نجربها لحقاش ماركة رخيصة ولكن كتبان لي انها زوينه. انا باش كنعرف la marque من العكاكر البنات، ها هي نتوما شوفوا، هي مكتوبة هنايا هذيك اي la marque ديالها كتبدا، يعني العكاكر كي les rouges à lèvres تيكتبوا هنايا اي، ها هي مكتوبة هنايا، ها هي مكتوبة عاوتاني. انا راه قصتو، كنت كنجرب ال foundation تماك وقصتهم. فصايبتو بيدي، جاني داك الشرطة ديالو جايه، عرفتي كيفاش جاية البنات؟ crémeux crémeux. انا نوريكم، عجبني بزاف البنات، عجبني. من بعد اليوم الطويل ديالي، واخيرا جيت ندير البانكيك اللي وعدت به جنة وكنشاركو معكم. هنايا عندي جوج معالق كبار د الزبدة مقبين مزيان، 8 د المعالق ديال الطحين، وطبعا عندكم ميزانكم، جوج بيضات. كاس د الحليب د العنبه، خمارة ونص. بالنسبة للخمارات اللي عندنا هنا، بالنسبة اللي عندكم الزا المغرب ديروا جوج كيجيو احسن، déjà درتهم في المغرب. عندي 3 المعالق كبار ديال السنيده، واللي ما كيبغيش الحلاوة يدير اقل. عندي قبيصه الملحه، وطبعا البنات ما نساوش vanille، الزاد vanille، انا ما عنديش هنايا، درتها بلاش. البنات هنايا حتى كبيت البيضة الاولى عاديه، حطيت البيضة الثانيه، ما شاء الله لقيت فيها جوج محاح متلاصقين، ما شاء الله. المهم ها نتوما غادي ندير هنايا الكاس الحليب ديالي وندير السكر. هنايا كندير 3 المعالق كبار ديال السكر كي قلت لكم، اللي ما كتعجبوش الحلاوة يدير معلقه ونص او جوج معالق. غنطربوا هاد الخليط هذا مزيان. هنايا زدت شوية ديال الملح وغادي نضيف الطحين ديالي شوية بشويه. غندير نص الكمية تقريبا ديال الطحين كيف كتشوفوا. غادي نخدمها مزيان وغادي ندير الخمارات وعاد نكمل نص الكمية الاخرى ديال الطحين. ما كيعجبنيش ندير البنات الطحين كله في دقه واحدة او الخمارات قبل باش ما كيتحجروش ليا، كندير بحال هكذا. دابا عاد ندير الكمية الثانية ديال الطحين من مور الخمارات. هنا البنات ضفت الزبيده ديالي، من بعد خليتها حتى بردات شويه، ما تحطوش الزبدة وهي سخونه. وخلطتها مزيان ودرت السلوفان هنايا، وغادي نخليه واحد نص ساعة حتى لساعه. كل ما خليته اكثر كل ما كيجي كريمة اكثر واحسن. عرفتي البنات، من قبيلة وانا جالسة كنصور، هذه جانا كتاكل، من قبيلة وانا كنصور طلع انها ما كتصورش ليا. عاد اكتشفت جنة انا ما صورت والو. المهم البنات، هنايا كنحاول هاد المغرفه هادي ما نعمرهاش مزيان، نحاول ندير هذا هو القياس اللي كندير. المهم ما كنعمرهاش مزيان، كناخذ كنحاول نجي في الوسط ديال هاد الطفل هادي وكنعلي يدي مزيان هكا كيف ما كتشوفوا. البنات راه سريعه، يعني بالنسبة للبنات راه بسرعة كطيب، غير une fois تشوفها بدات كتقب راسا راسا حاولوا تقلبوها. هانتوما كيفاش كتشوفوا كتجي جانا كتاكلوا تقول زوينه، كتاكلوا تقول زوينة البنات، كتجي عرفتي غزاله غزاله بهاد المقادير. دابا البنات جانا غادي تحماق ماما، ماما بغيت نصايبهم انا، واخا غادي تخسرهم وما نديروا ليها خاطرها. يلا هزي انا نعطيك القياس. هادشي كله حنا دايرين هاد البانكيك على من قبل جانا، بلاتي بلاتي، او ماشي هو القياس، نعطيك القياس. يلا هاكي البنات، المهم قبلوا على جنة كيف ما درت ليها. يلا واحد جوج، برافو جنة. يلا بارك، هزي هزي المغرب، رجعي رجعي لبلاصتو. صون. عطيني. جات على شكل apple، جات على شكل تفاحه. عطيني. جات على شكل تفاحه. شوفوا شوفوا زعما كتقدها. يا سلام يا سلام على الحداقه، يا سلام. صافي جنة، بلاتي بلاتي بلاتي، خليها واحد شوية حتى تشوفيهم بداو كيتقبوا بحال هكذا، غير تشوفيهم بداو كيتقبوا. واخا واخا. بلاتي بلاتي نقدها كنقدها لك. انا عارفه، واخا. راه عرفتك حبيبه ديالي، عارفه. انا عارفه. يلا قلبي دغيا، وقلبي دغيا، يلا دغيا دغيا خصها تقلب. يلا يلا بسرعة، خشي يدك، خشي، لا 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 لا، خشك تخشي يدك من التحت مزيان. المهم ماشي مشكل. المهم البنات، المهم بلاتي بلاتي بلاتي، مازال خضرا من التحت. شوفي تاخذها واحد شوية، تاخذها طيب من التحت وعاد كحزيها. واخا عطيني هاد بعدا. لحقاش غادي تعجل لك. يلا دابا جيبيها، دابا جريها. OK من التحت، لا ماشي ما تبركيش عليها، من التحت. يلا جريها. لا. المهم انا وبنتي هادشي كله باش ندير لها الخاطر ديالها. دابا انا بغيت ندير اليوربار وهاد الشيء. جنة كتسنى فوقاش دير اليوربار، باغا دير فوق منهم وهذاك الشوكولاط. OK يلا بركة، كنظن بركة باش نشوف. المهم البنات انا عندي هنايا هاد la sauce ديال ال chocolat، chocolat la sauce. انا عندي هنايا غادي نحطها هنايا، هذه الاء. المهم البنات غادي ندير داك اختطاف عشوائيا. الاء والو ما خلاتنيش. صافي، غادي نحاولوا ناكلوا انا وبنيتي جنة. سهير. زوينة من ديالي. حتى جنة صايبه الطبسيل ديالها، قالت لي ماما ديالي جات ديالك جات زوينة من ديالي. المهم كنحاولوا هنايا نزوقوا بحال هكا. دابا جنة غارت، قالت لك صافي دابا عطيني هذيك. كنت ندير بحالك. وريهم ديالك، وريهم ديالك. هاكي، وري وري. يلا، اجي وريهم. هيا ديال جنة، هادو اللي صايبات جنة. قلت لها بنتي حطيهم في طبسيلك بوحدك. يلا البنات، نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو وكان خفيف ظريف على قلبكم. المهم غادي نقول لكم مع السلامة. هذا الفيديو هذا يعني ماشي انا البنات، ماشي انا spécialiste او انا احترافية في البانكيك، فقط انا بنتي تشهاتو، انا برات مشيت شفتو غير في اليوتيوب. déjà كنت جربت بزاف د الوصفات، بالحق هاد الوصفة هادي كتصدق معايا احسن من الاخرين، داكشي باش شاركتها معكم. تقدروا يعني ماشي نقول لكم انا شاركت معكم هذا الفيديو باش نوريكم كيفاش صايبوا البانكيك، انا شاركت معكم كيفاش كنصايب انا البانكيك ديالي وكيفاش داز نهاري. البنات غادي نقول لكم مع السلامة، bye.